السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيك يا اخوات؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. معانا شرح النهارده اللي هيكون عن افجر نسخة واتساب في المجال، حرفيا افجر نسخة بجد. النسخة دي فيها مميزات جمدان، كل اللي عليك انك تكون مركز معايا في الشرح من البداية للنهاية. وما تنساش تعمل لايك على الفيديو وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل فكرة جديدة. ويلا بينا على الشرح يا صديقي. ده مبدئيا النسخة بتفتح معاك بالشكل الجامد اللي انت شايفه ده. عندك هنا مبدئيا كده، دي الزرار ده مالكش دعوة بيه. عندك هنا طبعا وضع الطيران، عندك هنا طبعا الوضع الفاتح، وضع الشبح. عندك بقى هنا اللي هي الدردشات والمجموعات والتحديثات والمكالمات والمجتمعات. عندك كده اول حاجه المثلث اللي في الجنب ده، طبعا دي خلفيات الفيديو. عندك هنا طبعا اول خلفيه فيديو، تمام. وعندك هنا طبعا اللي هي التاني خلفيه فيديو، تمام زي ما انت شايف كده. وعندك هنا طبعا تالت خلفيه فيديو اللي انا كنت مشغلها في الاول. بعد كده لو دخلت على الشات، عندك بقى شكل الشات حاجه جمدان. عندك طبعا زي ما انت شايف اهوت. عندك هنا طبعا اللي هو المثلث ده برضو في خلفيات فيديو، تمام. ادي اول خلفيه، وادي طبعا تاني خلفيه، وادي طبعا تالت خلفية. ومن هنا تقدر ان انت تحط اي خلفية تعجبك، تمام. وعندك هنا طبعا في تذكر في الشات اللي هي اللايك والقلب وكل ده. طيب لو خرجت كده، عندك هنا طبعا الخصوصية دي، تبدأ بقى ان انت تفتح الواجهة الجامدة دي زي ما انت شايف. عندك هنا طبعا الاضافات والحماية. طبعا النسخة دي بتاعت واحد صاحبي، تمام، فهو قال لي اشرح عنها فانا هشرح عنها دلوقتي. ادي الاضافات والحماية الخصوصية والسمات وكل ده. عندك اول جزء من باسورد النسخة اللي هو يكون 40. اول جزء من باسورد النسخة هيكون 40، تمام. عندك طبعا الاضافات، عندك طبعا تبدأ تفتح معاك بالشكل الجامد ده. عندك طبعا اول حاجة القرآن. عندك طبعا الصورة هي زي ما انت عايز. عندك طبعا كل الصور اللي انت تحتاجها، تمام. وعندك هنا طبعا بالاجزاء. عندك هنا طبعا متن الأربعون. عندك هنا أدعية، وعندك هنا أذكار وحديث. عندك لو خرجت كده خطوة لورا، عندك هنا طبعا الإضافات. عندك هنا إزالة المجموعة لو أنت مشرف. عندك هنا طبعا منشن. وعندك هنا روابط مشبوهة، أيقونة الفيديوهات المتحركة، أيقونة الفيديوهات المتحركة في الشاشة الرئيسية. إظهار الرمز تحديد الكل، أعرف من رفعك أدمن أو من نزلك من الأدمن. حدث التوجيه في 10، زيادة التحصين. عندك هنا طبعا إلغاء علامة المنشن، تمام. وعندك هنا تقليل حجم النص. وعندك هنا إخفاء النصوص. وعندك هنا مضاد التأخير فيرجن 2 نص فارغ للحماية من الفيروسات. عندك هنا طبعا رسائل منتهية الصلاحية. وعندك هنا ضد للتأخير وكتالوجات وتقليل النص ومحسن ضد الاستجابات. عندك هنا طبعا مميزات أحمد أندرويد دي. عندك هنا طبعا بتوثق رقمك. وعندك هنا تحسين ضد الروابط الملغمة. وعندك هنا طبعا في ميزة عكس رسائل. وعندك هنا إعادة التوجيه عدة مرات. تسجيل الأرقام تلقائيا، تمام. طبعا لو أنت عايز تحفظ الأرقام تلقائي اللي هو بالاسم بتاعه اللي هو بيكون مسجله في الواتساب. عندك هنا طبعا شوف الدردشات من غير صاحبك ما يعرف. عندك هنا طبعا إزالة حد أحرف من الملف الشخصي. عندك هنا شوف الدردشات والعداد معروض على الشاشة. إزالة النصوص من الشاشة الرئيسية. تحديد الموقع الزاوية. تحسين ضد فيروس الدردشة. عندك هنا طبعا الحماية من التهنيج ومنع استلام أي صور. طب لو خرجت كده، عندك هنا طبعا النسخة بتفك وبتحذف أرقام. لأول مرة في مجالك هتنزل لك نسخة بتفك وبتحذف أرقام. عندك هنا طبعا لفك الأرقام. عندك هنا طبعا عندك 4 أكواد لفك الأرقام اهوت. وعندك هنا طبعا 4 أكواد تانيين لفك إزالة التخمين. وعندك هنا طبعا طريقة الحظر. عندك هنا 5 أكواد بيحظروا عن طريق الجيميل. طب لو خرجت كده، عندك هنا طبعا مميزات لمشاهدة الهيستوري. عندك هنا طبعا اللي هي الأدمن الوهمي، زيادة العدد. عندك هنا زيادة مشاهدة الحالة، وزيادة مشاهدة الحالة 2، وزيادة مشاهدة الحالة 3. وعندك هنا طبعا الحماية من الفيروسات. عندك هنا طبعا الحماية من فيروس الصوت، الحماية من فيروس الانهيار، الحماية من التهنيج من الشات، الحماية من فيروس الدعوة، مضاد الروبوتات، الحماية من ضد الأخطاء. عندك هنا الحماية من فيروس قطع النت، الحماية ضد فيروس الواجهة، الحماية ضد فيروس الانهيار، زيادة الأمان ضد الأخطاء، تمام. يعني عندك أقسم بالله حرفيا نسخة جمدان. طبعا قسم المميزات الإضافية، طبعا عندك هنا المتصفح الداخلي، اكتب اسمك في الشات، غير رقمك لأي رقم تاني. طبعا تقدر إن انت تغير أي رقم أو تحط أي رقم تاني. غير تاريخ إنشاء الجروبات. طبعا بتعمل جروبات لو انت عايز مثلا جروب 2010 2009 بتعمل وبتنشئ جروب بالاسم اللي انت بالتاريخ اللي انت عايزه. وعندك هنا طبعا لون الأيقونة ولون العداد. وعندك هنا طبعا لون الإعدادات وكل حاجة متعربة، تمام. يعني انت تقدر تقرا وتفهم كل حاجة. وعندك هنا طبعا لو انت عايز شكل الآيفون، عندك طبعا اختار سيم الايفون، تغيير ايقونة البحث، انماط الشاشة الرئيسية، انماط الايقونة الدردشة. طبعا تقدر تختار اي شكل انت تحبه، تمام. وعندك طبعا ايقونة الاتصال، اخفاء ايقونة المجتمع. عندك هنا خط الحدود ولون الخلفية
ولون الخط الحدود، ولون الشريط العلوي، ولون الخط الحدود التاني. تمام. وعندك كل الاضافات دي بتاعت ايه لو انت عايز تفعل الواتساب اللي هو تخليه بشكل الايفون يعني. وبعد كده طبعا مميزات ارسال مدة الصوت، عندك هنا صوت المزيف 1 و2 و3 و4 و5 لو انت طبعا عايز تفيك الريكورد. طبعا لو خرجت كده ودخلت على المميزات العادية دي، اللي هي اخفاء اخر ظهور، تجاوز المشاهدة لمرة واحدة، اخفاء ان الرسالة محولة، عكس الرسائل والصور والفيديوهات. تمام. لو انت بقى عايز تحذر ارقام بعكس ملصقات والكلام ده كله، بتفعل الزرار ده وبيشتغل معاك عادي. وباقي الاضافات دي كلها اضافات عادية. عندك كده طبعا الشاشة الرئيسية، عندك هنا الزر العائم، وعندك هنا طبعا البار العلوي، وعندك هنا طبعا الأسطر والأنماط وكل ده. عندك هنا إخفاء خط الفاصل بين المحادثات، إخفاء الأرقام الغير محفوظة، ما تم الاتصال به بكثرة من جهات الاتصال. تمام. وعندك هنا طبعا الشاشة الرئيسية، عندك هنا طبعا البار العلوي، تقدر طبعا إن أنت تعمل إخفاء صورة الشخص من شاشة المحادثة. تمام. وعندك بقية الإضافات دي زي مثلا إظهار إشارة المنشن في الجروب في المجموعات. وبعد كده طبعا رد تلقائي عند إشارة المنشن وحذف المجموعة، حذف جميع أعضاء المجموعة. طبعا لو أنت أدمن وفعلت الزرار ده هتحذف كل الأعضاء اللي في الجروب لو أنت مشرف. تمام. وعندك طبعا النسخ الاحتياطي والتنظيف والويدجت والتحديثات وحول التطبيق. تمام. عندك طبعا دي النسخة دي زي ما قلت لك بتاعت حد صاحبي فأنا منزلها له. تمام. وبس كده صديقي، يكون وصلنا نهاية الشرح. خد آخر جزء من الباسورد اللي هو هيكون 50. آخر جزء من باسورد النسخة هيكون 50. أشوفك الفيديو الجاي يا قمر. سلام.